أنا هذه تقريبا جيت قبل 5 سنوات المهرجان دهوك، وهذه المرة اجيت. صراحة مهرجان دهوك بالنسبة لي هو أهم مهرجان ينقام في العراق، وهو يعني وتقريبا هو طبعا أهم مهرجان كردستان، وكلش كلش مهم انه الاستمراريه، خصوصا احنا وصلنا للسنة الثامنه، فهذا فد شيء عظيم. كلش احب التنظيم، والشباب والبنات متفانين كلش هواية على مود يطلع المهرجان باحلى صوره. اختيارات الافلام عجبتني هواي من عندها، مثلا اليوم كان الفيلم الجديد مال اصغر فرهادي القهرمان كان معروض هناك، كان فيلم عظيم، وكثير من الافلام الموجودة يعني افلام نوعية وافلام صعب الناس تشوفها باي مكان الا بالمهرجان من كل العالم. وخصوصا مهرجان دهوك الخاصية البي الحلوة الما موجودة باي مهرجان ثاني انه هو ينطينا عين او نظره واسعة عن السينما الكردية بكل العالم، وهذا فد شيء كلش حلو. فصار مهرجان دهوك اللي يريد يعرف السينما الكردية يجي المهرجان دهوك، وهذا فد شيء كلش مهم، اضافه انه اكو مسابقات ثانية اكيد، بس انه الخاصية الحلوة بمهرجان دهوك انه هو مهتم بالسينما الكردية ودا يطورها، وبالتالي عملية تطوير السينما بكردستان ترجع على كل البلد. فأنا جدا سعيد واتمنى الموفقيه، وهذه دعوه لكل الناس بدهوك تجي تشوف الافلام، وايضا دعوه للحكومة مال كردستان ودعوة للبلديه مال دهوك انه تدعم المهرجان اكثر واكثر واكثر حتى يصير هو نافذة دهوك للعالم. شكرا جزيلا.